يا صباح الفل يا صباح الورد عليكم جميعا. اللي قدامنا ده يا حبايبي ده حرف جر اسمه اوف. اسمه ايه؟ اسمه اوف. طيب يا خالد، اوف ده معناه ايه؟ اوف ده معناه على سطح، على سطح. تمام. وقبل ما اكمل لازم تقول لي الحالة الإعرابية اللي بيطلبوا حرف الجر ده. الحالة الإعرابية اللي بيطلبوا حرف الجر ده يا اما اكوزاتيف او داتيف حسب فعل الجملة، زي ما شرحنا قبل كده. وراجعوا على الفيديوهات اللي قبل كده يا جماعة، تستفادوا جدا. لكن النهاردة الوضع بيختلف شوية عن الحالة الإعرابية وأوف كمعناه وكده. طيب، فارت أوف لما تيجي مع فارتن، أوف لما يجي مع فارتن معناه ينتظر. ولازم عشان أقول فارتن لازم أقول حرف الجر ده يا جماعة، أوف. warten auf بيرسون عاقل. warten auf Sache جماد. يبقى لازم auf يجي وراه الحاجة اللي انا هنتظرها. اوعى تقول فارتن على طول زي العربي كده، ايش فارت خالد، ايش فارت اينن بوس. لا، لازم يجي مع ده فارتن حرف الجر اوف. وفي هذه الحالة اوف هيطلب اكوزاتيف. طيب، الحاجة التانية، هذا المصطلح اللي هو لوست او الاسم لوست معناها لوحدها رغبة او مزاج. ساعات بقول انا ليا مزاج اعمل كذا، انا بسعى لكذا، انا اتطلع لكذا، ليا رغبة في عمل شيء. يبقى لوست معناها رغبة وبيجي وراها حرف الجر اوف. حرف الجر اوف عشان يبقى لوست اوف معناه مزاج ليه، يكون عنده مزاج ليه. Ich habe Lust heute Fußball zu spielen. انا ليا مزاج النهارده العب ايه؟ العب كوره. التالت والاخير اللي هو زيش فغوين معناه يسعد. يسعد ايه؟ يسعد بي اوف. يسعد بي او زيش فغوين اوف يعني يسعد بيه. وفي التلات حالات اوف يا جماعه هيعمل اكوزاتيف. طبعا احنا عارفين الاكوزاتيف ده معناه حاله النصب، بس ما بحطش فتحة. انا بعمل ايه؟ بغير الدير لدين، ما بحطش فتح زي العربي. بغير يا حسين، يا سيد، يا اشرف، يا فاطمة. بغير الدير لدين وبقية الادوات ايه؟ ثابتة، وهم هيفهموا ان انت بتطبق الاكوزاتيف. يبقى فارتن اوف معناه ينتظر، لوست اوف يسعى لي، زيش فروين اوف معناه يسعد بيه. يسعد ايه؟ بيه. warten auf, Lust auf, sich freuen ايه؟ auf. واوف هتعمل في جميع الحالات التلاتة اكو زاتيف. اكو ايه؟ زاتيف. تمام. نجيب بايشبيل sich freuen auf. Wir freuen uns auf dich. طب ليه uns هنا؟ ليه ما جاتش sich؟ ده الكلام ده قلنا قبل كده. راجعوا على الفيديوهات يا جماعة اللي قبل كده، هتستفادوا جدا. او يعني هتستفادوا استفادة ما كنتوش هتحلموا بيها خالص. sich freuen auf. Wir freuen uns auf dich. احنا سعداء بيك والله يا اخي. لما تيجي تتعرف على حد يجي لك ضيف في البيت تقول له wir freuen uns auf dich. المثال التاني، ich freue mich auf meinen neuen Laptop. شفتوا الاكوزاتيف اهو، meinen neuen لابتوب. انا مبسوط قوي باللابتوب بتاعي الايه؟ الجديد. warten auf بقى امثله على warten auf. Wir warten auf den Bus. احنا في انتظار الحافلة او الايه؟ او الاتوبيس. Wir warten auf den Bus. haben Sie lange auf den Lehrer gewartet؟ يعني هل انتظرت المدرس فترة طويلة؟ haben Sie lange auf den Lehrer gewartet؟ هنا ايه الفعل في البيرفكت. Lust auf بقى معناها مزاج لي او رغبة لي. Lust auf. Ich habe keine Lust auf den Bahnhof zu laufen. ماليش مزاج ان انا ايه؟ اروح المحطة جري. Ich habe keine Lust auf den Bahnhof zu laufen. يلا يا جماعة بالماوس كده اعملوا لايك عشان تتفاعلوا معايا. Ich habe keine Lust auf den Bahnhof zu laufen. Es ist spät. Ich bin müde. Es ist spät. Ich bin müde. جو متأخر. Ich bin müde. أنا تعبان. Und ich habe keine Lust auf Spielchen. auf Spielchen لعب يعني.
انا تعبان ومليش مزاج للايه، للعب. تمام. طيب عايز اقول لواحد انت ليك مزاج تتمشى، hast du Lust auf einen Spaziergang، hast du Lust auf einen Spaziergang، ليك مزاج تتمشى. وسباتسيجانج معناها ايه؟ تمشية. Ich hatte Lust auf ein Hobby Slap Meal، يعني ايه بقى؟ اللي هي الوجبة بتاعت الماكدونالدز دي اسمها هابي سلابي ميل. كنت اشتهي وجبة سلابي الايه السعيدة. Ich hatte Lust، كان ليا مزاج، وهنا هامن في البريتيريتوم اللي هو يعني ايه بالانجليزي الباست. هابن، هاتن، هابن يملك، هاتن ملكة. الله، ده الألماني ده طلع جميل جدا. Ich hatte Lust auf ein Habisleben Meal. ميل يعني ايه؟ وجبة. اوكي. Ich hatte einfach keine Lust auf Hausaufgaben. انا ماليش عارف لما الواحد يبقى ايه كده متضايق من الواجب وعمله كده ويبقى مكسل، تيجي تقول الجملة دي، ich hatte einfach، ما كانش ليا مزاج، لم اشعر باي رغبة في ايه عمل الايه الهاوس اوف جاب. طيب واحد يقول لواحد، ده انا بحب اوي حد يحكي لي حاجة قبل النوم. طيب تيجي تقول له ايه ده انت ليك مزاج احكي لك قصة قبل النوم، hast du Lust auf eine gute Nachtgeschichte. دايما كل يوم بتتقال اللي هي لوست اوف، لوست اوف، لوست اوف معناها ايه؟ لوست اوف مزاج ايه ليه. hast du Lust auf eine gute Nachtgeschichte. وكلمة جيشيشتي معناها قصة، وتأتي بمعنى تاريخ برضو، تأتي بمعنى تاريخ. وجوتي ناخت جيشيشتي قصة جميلة قبل النوم. ديزا اشتغايت، هذا الحوار بس حوار جامد شوية. ديزا اشتغايت macht mir Lust auf einen Hotdog. شفت حسن الحوار ده والحاجة دي بتخلتني ليا مزاج ان انا ايه احصل على النقائق او الايه الهوت دوج. dieser Streit macht mir Lust auf einen Hotdog. هاي hast du Lust auf ein Bier. هل ليك مزاج تشرب بيرة؟ طبعا الالماني ده بالنسبة لايه يا جماعة. آه الدرس ده اللي هو بتاع اوف. وما تنسوش يا جماعة تعملوا لايك وشير، وانا فيديوهاتي قصيرة بس مفيدة. يعني فيديو قصير ممكن يقعد مثلا معاك 4 5 دقايق، بس هو بيساوي او بيعادل محاضرة في اي كورس او في اي ايه تسنتهم. كان معاكم خالد النجار بست zum nächsten Mal. Tschüss.